وعلى مريتين سمايين مسفترة عدمك يا رب سبحانه وتعالى نزاد الدنيا لما عنتي أبى الدنيا تنبر فجأة دماني أخيرات مسائي قبرا أحواتي حزنايو زلنا دروسناتنا بزعبة ملكتاتنا يوم القيامة أيو نأشتو ملكتاتنا يوم القيامة تباهيلو زسوع إزي قليئو قدم حجي تراي قليئو حج بزقوان نازي نرئيو نقرات اللو اتقليئو دماني قنا ديمت ناونا من قدو دلنا غنياتو لنا بزعبة ملكتاتنا يوم القيامة لنا أشتغل نوصل كمينا إتن عبيتي أشراط الساعة نسن انتحر دا أمسين قيامة أفتي بداية مجمرنا قيامة بسيحة خمزلة يردان لذلك انتهي بالأني أنت زي تأمن بمحمد صلى الله عليه وسلم أنت بزناي مجرش نبي دي تأمن دخونك تحشك نعا نفتغنع من قدي تودي بالساوي يغربون ملكتاتنا يوم القيامة بزوحي قال خبؤ متنقعتا برتوع متنقعتا قال خبؤ نبي صلى الله عليه وسلم كم حابريتا انتاي كم زركب زنقرنا افتزح على في كفالات بزوح رئينا كابتي ملكتاتنا يوم القيامة لومون ناوخن كتسألينا نفتي مدبنا كنحلل الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا أما بعد كبرات أحواتي كبرات أحتي أقدم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يبلكم كابزقت إلى حزنا يوزل لنا مدبنا بزعبة ملكتاتنا يوم القيامة زا يوم القيامة زي أقدم ممسأ بزوح ملكتات رب سبحانه وتعالى بزعبة حبرنا قوموا النبي صلى الله عليه وسلم بزوح بزعبة آدماني حبي رمنا كأكدميو انتاي كرأيو إذا قد دايزن حردا ترأيو إذا قيامة زياء قريب الله مالتيو أمن قد الله مالتيو أفافتنا تألنا مالتيو نعا آخن الدال ولا يقبأنا مالتيو زحالة درسناتنا بزعبة فيتن وسيدنا فيتن بزوح كالرأي مخانو أبزاء مازئة بل ترأي بزوح كافت ترأي فتناتات أبزاء أمة محمد صلى الله عليه وسلم كاو كندين قرات تغيسنا كافت فتناتات ون أبزاء مازئة زر رأي انتايا لنا اتباع السنن انتاي مالتي زي أمة محمد صلى الله عليه وسلم سي نايتوم زحالفو أهزاب من قدي كتكاتات ليايلو منا نبي صلى الله عليه وسلم عجبا إذا خلو برهان زرئيان كلا زا أمة زئة إذا خلو اتحماغ من قدي زيئيو زصدف من قدي إلوم قليس أمولان كلا النبي صلى الله عليه وسلم نتي بروه من قدي قديفا زا أمة زئة اتي تمساسالي زخونة اتي فتنا زخونة اتي زاتف دخونة من قدي نعوو ختكاتات ليا قل خابزو أماناتي قال هزبي كابز أماناتي نزقو دايز خكاتاتو ليوم يلوم نبي صلى الله عليه وسلم نجيرو منا ولذلك النبي صلى الله عليه وسلم أب حديث انتهي منا إلوم لتتبعن سنن من كان قبلكم يعني نايتوم كدميخم زنبرو هزبتات انتهي كتكاتاتو ليوخم من قدناتهم كتكاتاتو ليوخم من قدناتهم حيسكم كتكاديوخم يلوم النبي صلى الله عليه وسلم دحرايتم صحابة النبي عليه الصلاة والسلام بل النبي عليه الصلاة والسلام تايلهم حذو القذة بالقذة يلهم نزيئاتهم سي أسر بأسر كتكاتلوهم يخميلهم النبي صلى الله عليه وسلم حتى لو دخلوا جحر ضب لدخلتموه يلهم ولا كوا قرقواد نايمنتاي زي ضب بهال كم زي طبق دمسل ويدماني كاب حرقص زناسه كاب طبق زعابه ضب بهال انسسا نسو انتا يالوو قرقواد اللوو نعو انتا يزقبر قرقواد يأتو ولاون اساتهم زمسبات زياتهم نافت قرقواد ناتو اندحر دها آتيوم نسوخم ددحريهم نافت قرقواد ناتهم كتأتو إيخم يلوم تاي مالتي زي ولا انت تفؤو زمسبات زياتهم نسوهم كتفؤو إيخم اتزقبروا ونقبر نسوخم كتقبروا إيخم يلوم النبي عليه الصلاة والسلام قال يسأملنا دحريتم صحابة قريم وم النبي عليه الصلاة والسلام يلومهم اليهود والنصارى اليوم
እቶም يهود النصارى እንዲዮም ቶም ቅድሜና ህዝብ ዝበልካዮም ያ رسول الله مسبلዎም قال فمن من አሎ ዳ አብጀክኦም ኢሎም النبي صلى الله عليه وسلم ولذلك እንድሕር ዳ ርኢና እዛ ኡማ እዚኣ እንታይ ተኸቲላ ናይቲ ዝሓለፈ ህዝቢ መንገዲ እንድሕር ዳ ኢልና ብዙሕ ነገር ተኸቲላ ናይቲ ዝሓለፈ ህዝቢ ናይቶም ዝሓለፉ ህዝብታት ኣብ ኢማን ተሪኢኻ መንገድናቶም ብዙሕ ተኸታተለቶ ገለገለ ካብዚ ሕብረተሰብናትና ወይ ድማ ካብዚ ሙስሊም ህዝቢ ድማኒ ብዙሕ ኣሎ ኣብ እምነት እንተበልካ ኣብቲ ኣሰጋግዳ እንተበልካ ካብኣቶም ተኸታተልዎም ኣብ ሰላም ኣባሃህላ እንተበልካ ኣብ ኣካዳድና እንተበልካ ደድሕሪኦም ዝኸዱ ህዝብታት ብዙሓት ኣለዉ ነዞም ነሳራ እዚኣቶም ስለዚ ነቢ ሰለላሁ ዐለይሂ ወሰለም ኣጠንቂቖሙና እዮም እዚ ጉዳይ እዚ ድሕር ዳ ኣጠንቂቖሙና እቲ ዘጠንቀቑና እንታይ ክንገብር ኣለና ክንገድፎ ይግባአና ድሕር ዳ ርኢኻ እዞም ዝሓለፉ ህዝብታት ናትና ንመላኢካ መግዛእቲ ይገብሩ ነይሮም ገለ ካብ ህዝቢ ናትና ኣሎ እንታይ ትገብር ማለት እዩ ንመላኢካ መግዛእቲ ዝገብሩ ገለ ካብ ህዝቢ ናይዚ ሙስሊሚን ኣለዉ ንኣንቢያ ነቶም ነቢያት መግዛእቲ ዝገብሩ ገለ ካብኣቶም ንኣውልያ መግዛእቲ ዝገብሩ ልክዕ ከምቲ እንታይ ዝገበርዎ ከምቲ እዞም ዝሓለፉ ህዝብታት እተኸተልዎ መንገዲ ናይ ምንታይ መንገዲ ናይ ሸይጣን እዛ ኡማ እዚኣ እውን ገለ ህዝብታት ካብኣ እንታይ ክገብሩ እዮም ከምዚ ገይሮም ደድሕሪኦም ክከታተልዮም እቲ ሰም ዝገበርዎ ክትግበሩ እዮም ኣብቲ ስሉክ ናቶም ድሕር ዳ ርኢኻዮም ከ ኣብቲ ካያይዳ መንገዲ ናቶም ተሪኢኻዮም ከ ኣካዳድና ናይ ብዙሕ ገለገለ ናይ እስላም ኣካዳድና ድሕር ዳ ርኢኻዮ እቲ እስልምና ዝፈቕዶ ኣካዳድና ገዲፎም ናይቶም ካልኦት ሕብረተሰባት ኣካዳድና ከምኡ ይኽዶን ደቂ ተባዕትዮ ይኹኑ ደቂ ኣንስትዮ ይኹና ኣቃማቕማ ናቶም ድሕር ዳ ርኢኻዮም ልክዕ ናይ እስላም ኣቃማቕማ ተገዲፉ እንታይ ኮይኑ እቲ ናይቶም ዝሓለፉ ህዝብታት ኣቃማቕማ ከምኡ ገይሮም ይኸዱ ኣካዳድነኦም ገለገሊኦም ወርቂ ይኽደኑ ገለገሊኦም ማዕተብ ገብሩ ገለገሊኦም ሰንሰለት ገብሩ ኩሉ እዚ ካብ ጠባይ ናይ ምንታይ ካብ ጠባይ ናይ ምስልምና ዝረሓቐ መንገዲ እንታይ ይገብሩ ማለት እዮም ይከታተሉ እዚ ድማ እንታይ እዩ እቲ ነቢ ሰለላሁ ዐለይሂ ወሰለም ድበልዎ ለተተቢዑነ ሰነነ መን ካነ ቀብለኩም እንታይ ማለት እዩ ናይቶም ዝሓለፉ ህዝብታት ናቶም መንገዲ ሒዝኩም ክትከዱ ኢኹም ድበልዎ እዚ መንገዲ እዚ ድማኒ ኡመት ላኢላሃ ኢለላህ ገለ ካብኣቶም ነዚ መንገዲ እዚ ተኸቲሎሞ እዚ ከዓ እቲ ነቢ ሰለላሁ ዐለይሂ ወሰለም ዝገለጽዎ ቅያመ ሰዓ ኸይመፀን ከሎ ብዓይኒ እተረኣየ ነገር እዩ ማለት እዩ ካብዚ ሓሊፍና ድማኒ እንታይ ኣሎ ካብቲ ዓላማት ናይ የውም አልቅያማ እንድሕር ዳ ኢልና ዓላማት ናይ የውም አልቅያማ እተረኣየ ነቢ ሰለላሁ ዐለይሂ ወሰለም እተዛረብሉ ظهور مدعي النبوة ننبنت أنسي نبي زبلو سبات بزحات كالرأيهم بدحريلهم النبي صلى الله عليه وسلم بل النبي صلى الله عليه وسلم تايلمنا كابزياتهم قال سلاسة زخانو وين سلاسة زغربو وين سلاسة زخانو سبات انتاي مالتيهم كالرأيهم أنا نبي زبلو سبات إلهم النبي صلى الله عليه وسلم إذا زربازي أمريتاي ودقن نبي صلى الله عليه وسلم بل كيموتون كله زي نجار زي ترايو أب أوان نبي صلى الله عليه وسلم حاد من دبها المسيو مسيلمة الكذاب دبهال زي أب بلاد نجد أب زي نجد دبهال هجرات عرب أب جزيرة العربية أو ترايو زي مسيلمة الكذاب انتاي دبل مالتيو أنا نبي أيد الساري مالتيو اتهم هزبناتو يفلتون يروم حساو مقانو حاد خفتم تختلتناتو انتاي يبلو يا مسيلمة إلوه أنت مسيلمة إلوه شو مسيلمة إنيرو إلوه فلتي أنا نسخاون تفلت إخا نسخا حساو مخانك أنا خمس فلت ست فلت إخا جن نسخا خفتم دك عدي سلزخونك كافتم هزبناتي سلزخونك أنت يجبرني أي قد فكاني إتزبل كاي نبي إخا خلاص نبي إخا إلخ أمن الكايد الدحريخا خيد إلوه مسيلمة الكذاب تخطات إلوه مالتي إذا أنت إذا ردأنا زي النبي صلى الله عليه وسلم دبلوه كيمتهم كله كأن من قيام الساعة ساعة خيمتهم كلها يوم القيامة خيمتهم كلها اتملكتنا تدبلوه النبي عليه الصلاة والسلام زي مسيلمة الكذاب زبهال ترأيو أبوه النبي عليه الصلاة والسلام سديدو ملو النبي عليه الصلاة والسلام نعاته بابل نعاته ملسنا من قدخا نعات الزاربو زلخا كله قولت التقوى نستنتهي بل أنا جبريل وريدو آيات أوريد الله قرآن أوريد الله القرآن أوريد الله زبولو دما نسئل كهات أو كتو زربا جميرو انقرعب كم زقبردو زي فيل زي حرماز كم زقبردو قال دبها الزربا سئل كهات أو كتو كزارب جميرو
كل مسحق سبي نيرو تزربو نبي عليه الصلاة والسلام نعانا من قد تملسي لهم تصاوعيت كيرمونو نزي سبعيزي مملاس أبيو نبي عليه الصلاة والسلام مويتهم إزي سبعيز بهوتهم كله بدحريو أبو بكر الصديق رضي الله عنه وأرضاه تصاوعيت كيرلو نعانا برب تملس نعاتو بابل إزي سلمنا تريقول لك حق أنتناتو تقليسو حق هايمانوت مخانو نبي صلى الله عليه وسلم كله أبسي حمولنا لهم نزاربوه أبي مليس السبزي بدحريو خليفة المسلمين أبو بكر الصديق سراويت سريد اللومالتيو بقيادة خالد بن الوليد كافت مريحنات نايتم سراويد نبرو خالد بن الوليد دبهال سيف من سيوف الله كافتم عبيتي مرحتي ناي وتدرنا بعالم تفلت لهم سبزي نعو سريد اللومالتيو الحمد لله بفضل الله عز وجل أبئدو تقتيلو رب سبحانه وتعالى شرناتو نمسلمين كفيوهم مالتيو السبزي زي اتقدامي مدعي النبوة بدحريو دماني افتقوا الناتو من دمتت نيرا حانت تقوال نستيت دماني انتاي لا انا نبي ايلا موزي موديل كامت ازي مودا خامت اسي انتاي كقبر كلاتنا الزمناو سلازوخانة نبي خبلو نسو انا والنبي دا يبليلا سجاحت بهال نيرا اذا سجاح زي ادماني تميمية نيرا كابني تقلب يعني نيرا ودادي ادماني دا بني تميمية نيرا زي انتاي تقبر إذا سبزيا على دمان النبي إله حزبنا تقولهم أكيبان تايرا مالتيو مسيا ما أنت تاخد قبر ما أنت مس أبو بكر الصديق رضي الله عنه وارضاه كتك علس لكن مسيلمة الكذاب مست سعارة نسا مصر آية انتهي كوينة مالتيو توبا إلى نبس لمنا تمليسا كمون حدا دمان نيرو من دبهال طليحة الأسد دبهال نيرو زون أنا نبي أيلو زي دماني خلاص أفتقوا أنت انتهي دي خوينو كم زي موديل دي خوينو خلاص كلاتنا نبي بهالكاب مسا أنس نبي لسبب قوينا دي اكب شعو خمد الله ينعاتهم دي بزمزم بالعينت زرواي نيرو وزي طليحة الأسد دماني أنا نبي أيلو دماني زخن دي سبات فتينو كن دي قال سيجيرو لكن بدحري رب سبحانه وتعالى يعني من عليه السبز دماني تمليسو نابس لمنا بدحريو من دبها المسيد دماني طليحة دحر طليحة دماني بدحري صحابة ويدمانا أبي من نيرو حد سبعي من دبهال الأسود العنسي دبهال الأسود العنسي دماني إذا خاء أنا نبي عيلو دماني خندي مكرا جيرو سبزي بس سبزي قتل مو أفتوق مالتي خليفة المسلمين سددلو كيسلم السبزي مويتو بدحري دحري أبو بكر الصديق رضي الله عنه وأرضاه بدحري وعثمان عمر بن الخطاب وعثمان بن عفان بدحري زخلو زي الدولة الأموية تبهال الأمويين دبهالو منقستنا إسلام دحرتهم صحابة مسماسو دماني من دبهال مسيو حدا المختار دبهال دماني مسيو المختار الثقفي دبهال مسيو زي دماني زي شرنياز وخانه دجال من الدجاج لا ينير زي دما إذا خا مسيو أنا نبي عيلو دماني خندي في تناجيرو والحمد لله كفى الله شره أو وجه زي دماني مويتو زي سبز خا كذلك كاباتهم الحارث دبهال دماني الحارث الكذاب دبهال كأمزيو الحارث الكذاب دماني إذا بخاكم أوخندي شجر جيرو وبحمد الله عز وجل كفى الله المؤمنين نزي سبزي رب سبحانه وتعالى وسيده أبو دماني مويتو بدحريو الدولة العباسية الدولة الأموية مستودعت يعني مثل جست بدحريو حداش منقست دماني الدولة العباسية تبهال كأمزيا إذا الدولة العباسية أبتؤ وانا دماني إذا زي بهال أدادات يقول لهم كها أنا أدبل دماني مسيام مالتيو كلهم زياتهم تاي مالتيو نحنا نبينا يلوم ندك سباتكم زمزو أكيبهم نبقونهم إحنا نبينا قبلو كزاربو جميرهم كل زي انت إذا ردأك أتي نبي صلى الله عليه وسلم دبلوه أمريت دي ودق مخانو دحريسي انتاي كموسيهم ثلاثة سبات وين ثلاثة زقربو سبات نحنا نبياتنا زبلوخ مسيهم كلهم زياتهم حسوتيهم أنا ناي مجرشا نبي كي تتالولو بدحري نبي لن أنا خاتم الأنبياء دبلو النبي عليه الصلاة والسلام بعين ترأيو زم سبات زياتهم حدا بحدا وزيهم مالتهم زياتهم زم سهلا كاب ثلاثة زياتهم حدا بحدا لا ترأيو خيدهم بزحات كبعتهم ترأيهم مالتهم كم النبي عليه الصلاة والسلام دبلوه كاب زم ثلاثة زياتهم انتهى اللوايلهم أربعة دك نستيو خهلوا عينيلهم النبي صلى الله عليه وسلم
زي زجر مكان تأيو نبي عليه الصلاة والسلام قدم ممصوء تقداي نبوة سلازخونه رب سبحانه وتعالى زحبرهم حبريتا سلازخونه انتهي جرمنا ماتيوم حبيرمنا اتحقنات الماني رئينايو وزيو طيب بدحريو خنتاي مسيو ابز اوانا خ ترايو دون دحر دالنا خ دحر زم كل منغستات زياتهم مسحالفو زخل عدمتات زم مسحالفه خ ابز اوانا خ ترايو لدو ابز اوانا ون ترايو لو ويا سبحان الله ابز اوان حج سب نقيح اندا تبهالن كله كتاللاي كالن اندا تبهالن كله ابز اوان زون من دبهال مسيو ميرزا غلام احمد القادياني دبهال مسيو اذا ميرزا غلام احمد دبهال كاب عد هندي وصيو اذا دمان انتاي جميرو انا نبيه اذا زبهال خاتم الانبياء دبهال كوني خاتم الانبياء مالسي زينه الانبياء مالت دايمبر يعني ناي مجرش انبياء مالت هيكون اولا سبزي عرب هيكون بزعب عربኛ دفولت قداي ولا حنت يبلون لكن ولا انت فلت ادماني تخلو دزاربو دلون منتايو متاللين سبيلو زغبرو مالتيو طبيعه الحال اذا سبزي انتاي نيرو ازي ملأختنيانا انجليزي نيرو እንደቀ ሰባት ከመየርካ ካብ እስልምና መንዚዕካ ውጽኢካ حدش دين بتدينتي አሻغልካ ንዞም ሰባት ዚአቶም አታሊልካ ነቲ ዝገብሮ ዝነበረ استعمار ወይ ድማ احتلال ዝገብሮ ዝነበረ እንግሊዝ ንዑ እንታይ ንምግባርዩ ንዑ ሸፈነ ንምግባር ዝገብሮ ዝነበረ ቃልሲ እዩ ሰብዚ ማለት እዩ طبعا እዚ ሰብዚ ክንደይ ነገራት እስልምና ዝኡዝዞ ነገር አነ አውዲቀልኩም ይخلاص ነብይ ስለዝኾንኩ እንታይ ይብልኩም እንድሕር ሕጅ ወላ ሰላት كم زي عينة السجاجة يلن كلا عينة السجاجة أنا خنقرأكم يا خمسين كم زي تحجوا جهاد بهال تجدي فيه جهاد بهال يلن يلو أواج غير لهم كل زنتايو أنا نبي أموني اثناتي زربا سمعوا وزبل زربا مالتي نايس سبزي طبيعة الحال إذا سبزي كندي سبات فتينو كندي سبات يعني انتهي غير مالتيهم نغنق لهم كافتي ديناتهم نعو تختلتي بزحت على هو أبعد أوروبا دلهم سبات بزحت فولتيهم مساجدناتهم على هم زم قادياني زبهالو زم سبات زياتهم طبيعة الحال مسلمين هيكونون جلس انتهي يخون مالتيو يتالل مسجدناتهم انت رأيس زياتهم مو لا إله إلا الله جلس بالزربايس نسمع عندنا الله الله يبلون ديم قال يبلون ديم قال انتبله كل زنتاي مالتيو كل زي من التخريف نتسب عن صباري قوم انتهي قبرو حق مسحاسوت حواويسهم ما انت خطفوا لقبرو وزعر انت زي كوينو حق النت ديبلو قداي مالتيو فكفتم نبي عليه الصلاة والسلام دتقسوهم حدا خبأتهم مني مالتي زي ميرزا غلام أحمد إذا سبزي كندي سبات فتينو كندي سبات كاب هايمانوت ناتهم يعني نغنق بلوم أبقله هجرات دماني انتشار ناتو بزح ترايو حاجزون كاب بزحات يعني هجرات ونا لو كونيلكا انتي نمقبار مالتيو كونيلكا إذا سبزي كميجركا يعني فتنة نمحدر أمونكو مسلمين كميجر كانت تسلمنا متسلام جلس لزخونة سرحناتهم السبزي كمزي جيرو يعني نحدش هايمانوت صاوعت جيرو أنا نبي أيلو صاوعت جيرو كل زي يتي خلاف نايدين مالتي وحق النت يقول قدايو إذا خلو انت إذا رد أن عند حدا علنا إزي يتي نبي عليه الصلاة والسلام بالتزاربنا قيام الساعة كأن من ممسؤو انت هيك مخانو يعني أنبيائنا بهالتي بوزحاتكم وصمخانهم كافتم الترأيو استغصنا يوم زياتهم مالتيهم كلهم زياتهم دماني حسوتيهم حق النت انت تهلوهم انتاي مخانا نيرو مالتيو اتديناتهم بحق ايدك سبات مت خاتاتلو نيرهم بحق اون اتي برهاناتو مترأي نيرو انت خوناقن كلهم زياتهم اتزارووز نبرو هاتو قطويو اينا ايتو وحيناتكم اينا ايتو قرآناتكم اندحر دالكا يوم كاب مسيلمة الكذاب جميركا مسيلمة الكذاب نسو انتا ينيرو مالتيو الزراربو هاتو قطو كله انتا يتي وحينات كان انتا قرآنات كان تبلوو انتا يدوس ابيدوس يعني انقرعو كم زي قبرت دو انتا خاتبلو زي فيل حرماز كم زي قبرو دو صيلك هاتو قطو حتى مسمصوتو سجاح اذا سبيت زي امسيا انتا خاتبل دلخا انا يلوا نبي ايه مو انس نبي ندي لاتو اسكتنات كقرآن اسكسمع ان انتا يزبل تنات كقرآن اثناتي قرآن دو كمزن يبل سبيتي مستأنست كمزي لا تحرس دون تايدو سبيدو سيلوا سحيقاتو إلاتو أنا كوني بخمز سايت تالليني إلاتو زي كله تزاربو زلخا حاسوت مخانو نهز بخدا أختك تالل تخيل مبرنا عايت تاللنني خا أنا جن نبي إلاتو نساد ماني أجن تايو كله نناتو نديو أنا يسعر أباها هلا بالحريو مدحان سخفليت كن اللخي أنا فليت أكلكم مونتاي نقبر
خلاص نقدف ودحن زخل زربازي نحنا منقوينا منقخن سممع نقبر انتا يتسممع تباهيلو يتسممع نايزي عامة زي كل زرعت زقبرنا يو توصيتناتو نسخخت وسديو بس نعي كي تواقع كنا خبز عدي نعدها خت ملسي إلوا مالتي حرة إلى شعوه تمليسا نونو إلوا كي كدكم كل خدمان انتا يتقبري نعي نفسخي أمرعوني دحراي سلسة معالت بحن ساب نغني دحر سلسة معالت نسخت خدي يا سبحان الله يعني إيش زي صوتها مالتي كلتيهم تساميعهم نبن تانبيان تبهال كلتيهم تساميعهم تمارع يوم مالتيهم كلتيهم سلسة معالت بحن ساب كأنيهم نساشعو هزبا حيزا سراويتا حيزا تايقير ماتيو نعدا تمليسا نسوها أفتزلوه تريفو كم تزتغسنا يو يعني بفضل الله عز وجل نعوه رب سبحانه وتعالى خلي سنة قابو مسيلم أبو بكر الصديق خالد بن وليد سديد له خالد بن وليد دمانين دا تقالسن كله بفضل الله عز وجل حاد خافتم صحابة عبيت صحابة يعني زي صحابة زي رب سبحانه وتعالى عبي تاريخ دقدفلو زي دماني وحشي دبهال صحابة زي صحابة زي كأكد مسلمنا نحاوب بأم النبي عليه الصلاة والسلام حمزة قتيلو بدحريو دماني النبي عليه الصلاة والسلام مسموتو خاء نزخف أسب دماني زي مسيلمة الكذاب أنا نبي أدبل كانعو خاء قتيلو حتى انتهي بالنير السبزي أنا نتخير الناس قتيلة زبالة بني آدم ودسب قتيلة مليسة دماني زي شرنيا زخوانا خاء نتبع شر زخوانا سب كا قتيلة اتقدامي حمزة إلو اتخال أي دماني منيلو اتخال أي كا مسيلمة الكذاب إلو مالتي وبحمد الله عز وجل رب سبحانه وتعالى كاو خلي سوو مالتي طبيعة الحال كم زيستغسنا يزم كلهم زياتهم أتي علامة الساعة الصغرى أتي النبي عليه الصلاة والسلام دنقرونا دو دقة الترأي بعيني زخل زي كنت أقصو زي نحنا درسناتنا قد صالي بحول الله سبحانه وتعالى نايلوم معنا درسنا أبزخن ودئنا أفتدمت درسي كساب الراخب صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته نبلكم الله جل وعلا مرية سمايين مسفترة عدمك يا رب سبحانه وتعالى نزاد الدنيا لما عنتي أبى الدنيا تنبر فجأة دماني أخيرات مسائي قبران أحواتي حزنايو زلنا دروسناتنا بزعبة ملكتاتنا يوم القيامة أيو نأشتو ملكتاتنا يوم القيامة تباهيلو زسوع إزي قليئو قدم حج تراي قليئو حج بزقوان نازي نرئيو نقرات اللو اتقاليو دماني قنا ديمت ناؤنا من قدو دلنا خنياتو زغننا بزعبة ملكتاتنا يوم القيامة لنا أشتو نوصل كمينا اتن عبيتي أشراط الساعة نسن اندحر دا أمزين قيامة افتب بداية مجمرنا قيامة بزيحة خمزلا يرد لذلك انتايب الآن تازي تأمن بمحمد صلى الله عليه وسلم أنت بزناي مجرش نبي دي تأمن دخونك تحشك نعا نفتغنع من قد تودي بالتساوي يغربون